اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال وفي أتم الصحة. يا رب طبعا ما يغير علينا حاجة أبدا، ويجعلها كده سنة سعيدة علينا وعلى أمة محمد أجمعين وعلى شعب مصر كله. بحبكم، والله العظيم بحبكم. بس قبل أي حاجة، لو انت لسه جديدة معايا يلا انزلي اشتركي في القناة، وريني بقى التفاعل بتاعك وكومنت حلو كده ولايك حلو من قلبك كده يا قلبي، علشان خاطر ايه القناة تكبر بيك ان شاء الله، وتبقي بقى تدخلي كده في عيلتنا. بحب اشكر حبايبي كلهم اللي معايا، بحبكم قوي. يا رب يديمكم كده اخوات، ويديمكم يا رب كده في حياتي يا رب العالمين. النهارده بقى معايا روتين حلو قوي قوي قوي. بس برضو قبل اي حاجه يلا انزلي حطي اللايك واشتركي في القناه. النهارده بقى كده كنت صحيت، الجو كان حلو لان الايام اللي فاتت الجو ما كانش مظبوط خالص. فزي ما انتوا شايفين كده نزلت بقى ايه، جبت حاجتي بقى وكده، وقلت ان شاء الله باذن الله هنزل لكم الفيديو ده. انا عارفه ان انا بقول لكم هنزل لكم بس ما بنزلش حاجه، لا بس استنوا مني ان شاء الله هنزل لكم ان شاء الله باذن الله. السوق بقى عندنا وكده، فلقيت الجو حلو والشمس طالعه، فقلت ايه انشر بقى ايه حبه الغسيل اللي عندي دول. ما تكوميش على نفس الغسيل، يعني اول باول، علشان خاطر لو في بنات طبعا لسه متجوزه جديد وما بتحبش الغسيل، ولا بتحب ان هي تطبق زي حالاتي. على فكره انا، بصوا انا كنت قاعده في الدور الارضي، فما كانش عندي منشر، كان عندي المنشر الداخلي. فالصراحة كنت بتخنق منه، ما كنتش بحب ان انا انشر فيه خالص. لكن الحمد لله دلوقتي ربنا كرمني وطلعت يعني طلعت بنيت في نفس البيت، احنا بيت عيلة، وطلعت فوق وبقى كده عندي ايه بقى بلكونة بنشر فيها بقى الشباك وكده. فالحمد لله يا رب، الحمد لله على كل حاجة ربنا بيديها لنا. عودي نفسك حبيبتي ان انتي يعني على القليل وعلى الكتير برضو تحمدي ربنا على كل حاجة. يا رب اللهم لك الحمد. هنا بقى ايه، نشرت الغسيل وقلت بقى ايه اعمل بقى ايه اتبل الفراخ واتبل لحمه. كان جوزي جايبها لي، يا رب يبارك له كده، يا رب ما تحرمش منه. كان جايب لي الفراخ وكان جايب لي اللحمه وكده، هو في المحل وهو يعني حد بيعدي عليه وهو بيجيب منه الفراخ وكده. فكان جايب لي فرختين يا بنات حلوين قوي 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 بجد، ربنا يخليه ليا يا رب، ما يحرمه من، يعني ما يحرمنا منه ابدا. بس فقلت اتبلهم كده زي ما انتوا شايفين. التتبيله اللي معايا كان بصل وفلفل وفلفل اخضر رومي. عايزه تحطي تعمليها سبايسي ماشي، مش عايزه براحتك، وطماطم. بصوا، هي دي التتبيله والله العظيم بجد. انا ما بحبش احط عليها زبادي خالص، ولا بحب احط عليها لبن. يعني ممكن في ناس بتحط على الفراخ المشويه زبادي ولبن، انا ما بحبش احط لان هي بتخليها طريه قوي. لكن طريه قوي زياده عن اللزوم. التتبيله دي حلوه وبتطريها، وعلى حسب ما انتي ما بتشوي الفراخ او اللحمه. انتي بتبقي شايفه، يعني مثلا في ناس بتقربها قوي من الفحم، لا ما تقربيهاش قوي من الفحم، سيبيها تستوي براحتها بتبقى، بصوا زي العسل. حطيت بقى طبعا التوابل اللي كانت معاكم كده على الشاشه. المسترد المستردة حلوة قوي، بحبها قوي في التتبيلات يا بنات. هتحطي معلقة خل، علشان خاطر ايه الخل بيطري برضو اي لحوم وكده، بيخليها تمتص التتبيلة. هتحطي البهارات 7 بهارات. لو ما عندكيش بهارات المشويات مش شرط يعني، مش يعني مش هتوقفك او هتعجزك. انا ساعات والله العظيم بيبقى طالبه معايا اعملها بالملح والفلفل الاسود، ولا اكتر ولا اقل. بتبقى طعمها زي، بصوا زي السكر. ولو عندك معلقه عسل حطيها برضو، بتحلي قوي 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 قوي. بس مسكت بقى ايه، لبست بقى القرافزات وقلت ايه معلقه ايه بقى اللي انا هعمل بيها، لا ده انا همسكهم كده ايه اقلبهم، ادخل التتبيله في قلب الفرخه وادخل التتبيله في قلب اللحمه كده. طبعا انا ما كنتش هعمل الفراخ دي النهارده، انا كنت هعملها تاني يوم.
فقلت اتبلها واحطها في التلاجة علشان خاطر تاخد تشرب من التتبيلة، تقعد يوم كامل كده في التتبيلة، تبقى بقى ايه فراخ محترمة وبنت ناس ولحمة محترمة وبنت ناس كده زي اللي بنشتريها من بره. كل ما بتقعد في التتبيلة كل ما بتحلو. ولو انتي مثلا تفريزاتك في اول الشهر عايزة تعملي التتبيلة دي وتحطي الحاجة في التلاجة، حطيها وقت ما تيجي تطلعيها هتبقى شاربة من التتبيلة، وزي بصوا زي السكر، وبتبقى حلوة قوي. ولو حتى لو سلقتوها بتبقى تحفة قوي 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 قوي. ولو هتيجي مثلا تعملي ملوخية، شوربة مثلا لسان عصفور او الحاجة دي، انت بتصفي بقى ايه منها التتبيلة دي. طبعا كلنا ستات بيوت وعارفين وشاطرين وعارفين الكلام ده، بس اكيد في بنات لسه متجوزه ما تعرفش الكلام دوت، فاحنا برضو بنفيد بعض وكده. بس بقى حبة المواعين اللي طلعوا مني قلت اغسلهم وانا واقفة، ما خليش حاجة في المطبخ وكده اطلع منه يبقى نضيف. انا دايما طول ما المطبخ عندي نضيف الشقة عندي نضيفة. ايه العلاقة انا معرفش، بس طول ما المطبخ عندي كده مش نضيف ببقى ماليش نفس ان انا حتى ادخل اعمل اي حاجة اشربها. ازاي يعني هعمل حاجة اشربها وانا مطبخي اصلا مكركب؟ ازاي هعمل اكل وانا مطبخي كده؟ يعني بتخنق يعني. ممكن بصوا اللي يخليني اقف واعمل الاكل كده، لا، ما انا هغسل المواعين وبعد كده حتى لو انا مستعجله يا بنات. لما ايدك اول باول تبقى في المواعين بتحس ان انتي والله العظيم بجد الدنيا حواليكي رايقه، عارفه بتعملي بنفس كده، حاجتك بتطلع منك حلوه، لكن مش زي ما بتكوني الدنيا تضرب تقلب. فدايما اول باول عودي نفسك ان انتي اي حاجه تعمليها. طبعا الطبق الاخضر ده يا بنات طبق المية اليومين دول كانت بتقطع كتير، فكنت بملى الطبق ده بخليه عندي احتياطي مثلا لو انا هشطف منه حاجة وكده. وكنت بملى برضو ازايز مية للشرب بس لينا. فكانت يعني كانت حلوة قوي. هي قالي كانت حلوة قوي. انا طلعت من موضوع دخلت في موضوع. ما علينا يعني. كنت بعمل يا بنات المية، بملى المية الطبق ده عشان لو هشطف منه حاجة. بس فعودي نفسك على كده. لو انتي بصي اي حاجة يعني بصي هتدخلي ايه اوضة النوم على طول اول باول، اول ما تصحي تروحي عاملاها على طول، ما تستنيش. ولازما على فكره يا بنات ان انت اول ما تصحي من النوم انا سمعت ان انت لازما اول ما تقومي ان انت يعني الفراش اللي انت نايمه عليه تنفضيه وكده. دي سنه عن الرسول وكده. ولو في اي حاجه عايزه تتعمل تعمليها على طول، علشان خاطر انت ما تضمنيش ظروفك ايه، يمكن يجيلك تليفون تنزلي يجيلك مثلا مشوار، يجي حد عليكي يدخل عليكي، هتسيبي بقى حالك ودنيتك وكده تضرب تقلب وتنزلي؟ لا، دايما على طول عودي نفسك ان انت ايدك تبقي في البيت. حتى لو انت مش قادره وصحيتي في يوم تعبانه لا قدر الله مش قادره ملكيش مزاج ان انت تعملي حاجه، هتلاقي نفسك الدنيا رايقه من حواليكي. اي نعم ممكن تبقى متكركبه بس حاجات بسيطه كده، مش اللي هو الاوفر قوي. فعلى طول تخلي ايدك في بيتك اول باول. هنا بقى كنت خلاص بقى كده خلصت المواعين. انا الهاند بلندر دي يا بنات انا لسه مشترياها، اشتريتها جديد. بصوا هي حلوة قوي معايا بتنفعني. لو انا جايبة كمية طماطم وعايزة يعني عايزة اصلصها وكده، انا كنت بتخنق قوي ان انا احط بقى في الخلاط واضربها وكده، فعلى طول بنزلها في الحلة. سهلت معايا حاجات كتيرة. العدس الحاجات دي برضو بصوا سهلتها معايا. يعني النهاردة انا كنت عاملة عدس، الغدا بتاعنا النهاردة كنت عاملة عدس وكده، بس انا ما صورتوش معاكم لان انا صورته معاكم كذا مره. بس بقى كنت اول باول بغسل بقى الحنفيات بقى كده بتاعه الميه، وبمسحها بالفوطه، وورا والسيراميك بقى اللي كده فوق الحوض برضو، عشان لو في اي حاجه طرطشت عليه يبقى معايا نضيف وقت تنظيفات. والعيد داخل علينا، هو رمضان داخل علينا، يا رب كده يعيدها علينا الايام بخير يا رب.
ويعني يا رب ما يدخل علينا حاجة وحشة ابدا. التنظيفات بقى تبتدي وتشتغل، نعملها مع بعض. فخلي يعني ايدك على طول عشان خاطر ما تعمليش بقى تنظيفة تهد حيلك. يعني ايه، لما تكون ايدك باول باول في حاجة، اما تيجي تنضفيها هتلاقي عادي، يعني ما تعبتيش، مش زي هتسيبي الحاجة تبوظ خالص وبعد كده تيجي تعمليها تنظيفة بقى من اول وجديد. وانتوا زي ما انتوا شايفين اصلا، لو هتلاحظوا بوتاجازي نضيف، بس كنت انا يعني قليت بطاطس بقى وكده للبنات، فكان عليه طرطشة زيت، قلت لا هغسله عشان خاطر يبقى معايا نضيف. انا الازاز بتاع البوتاجاز ده يا بنات انا مش شايلاه، هو اتكسر مني. انا كنت بمسح المطبخ وكده وفجأة لقيته اتكسر لوحده، بس الحمد لله ان جت فادت عيل، او يعني الحمد لله فادتنا وكده. اللهم لك الحمد. برضو انتظروا مني الفيديوهات الجديدة. انا عارفة ان انا بتأخر في الفيديوهات، بس والله العظيم بجد غصبا عني، لان انا اصلا مش عندي نت في البيت. انا بصور الفيديو بمنتجه وبروح عند ماما انزله هناك، لان انا المنطقة اللي انا فيها لسه ما دخلش فيها ارضي وكده، فلازم أن ادخل هوائي. فمش عارفة الصراحة الهوائي هينفع ان انا انزل عليه فيديوهات ولا مش هينفع. يعني جوزي كان هينزلهولي، يعني هيدخلهولي وكده، بس قالي ان هو بطيء وكده. فمش عارفة لو حد عنده الهوائي النت الهوائي او الواي فاي الهوائي وكده، يا ترى بقى شغال معاه حلو ولا لا. انا عارفة ان هو بيبقى على حسب الشبكة والمنطقة اللي احنا فيها، بس والله بجد مش عارفة اعمل ايه. ادخله ولا بعد ما ادخله مش هيبقى حلو معايا؟ قولولي برضو في الكومنتات ايه رأيكم يا بنات. واتمنى ان انتوا وصلتوا معايا لاخر الفيديو، يا رب تكونوا كده ايه، يعني فدتكم ولو بحاجة بسيطة في اليوم بتاعنا. لان احنا والله العظيم احنا بنبقى يعني انا واحدة من الناس، ويعني كأي بنت بتبقى صاحية من النوم، انا مش عارفة اعمل اكل ايه النهاردة، انا هتعملوا اكل ايه، بتبقى عايزة اي حد يفيدها في الاكل. فاحنا اهو بنفيد بعض وكده. ممكن مثلا انت لو عندك فراخ او عندك لحمه يعني لو عندك الفراخ او اللحمه هتقومي تتبليها على طول وتشويها. انا عايزه اقولك انا يعني عندي في القناه طريقه شوي. انا ما عنديش شوايه، بس عملت شوايه بأقل تكلفة. لو ما عندكيش مكان بتشوي فيه، بلكونتك يا حبيبتي، على السلم بتاعك، عندك ناس قدامك، مثلا ممكن يعني تعملي تحت الشباك كده، يكون عندك في اي منطقة يعني في اي مكان في الشقة في شباك تهوية في البلكونة في اي حاجة. هتحطي الفحم على النار وبالمروحة، وهتجيبي المروحة كده على الفحم وهتشوي، هتعملي احلى اكلة. والله العظيم انا ما بقتش ارجح ان انا اشتري اكل من بره خالص خالص خالص. الاكل من بره الحاجة بقت غالية، ومش زي ما احنا ما بنجيبها. يعني مش زي الاول، يعني الحاجة مش عارفة تقل خيرها. مش ما في يعني ما بقتش بحس الاكل الصراحة اللي بيتجاب من بره خالص. يعني مثلا حاجات بتبقى مش حلوة خالص وتلاقيها عاملة مبلغ وقدره، يعني ليه؟ طب ما احنا ممكن نجيب بالمبلغ اللي احنا هنجيب بيه، نجيب أكلة ونتلم كلنا وناكل. مثلا كعيلة كده نتلم كلنا وناكل بتمن الأكلة اللي هيجيبها فرد ولا فردين من بره. يا رب كده يلمنا على الخير وعلى على كل حاجة حلوة. يا رب ما كنتش طولت عليكم. اشوفكم على خير، ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة.